الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا. الله ما شاء الله. رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا. الله ما شاء الله ما شاء الله. يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الله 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 الله. يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. الله الله الله. ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. صدق الله